حابة نحكي لكم على les détails كيفاش بدا les stages كامل. Je sais pas est-ce que ça vous intéresse ولا لا لا. المهم انا درت في بالي نحكي لكم en détail. كاين بزاف par contre اللي راهم enceintes، قريب يولدوا، كاين اللي ولدوا récemment تما، surtout اللي حيولدوا تما بالك حيفيدوكم شوية هاد les stories. انا وحده كنت نحوس في تيك توك et tout، شغل وحده تحكي على l'expérience تاعها كيفاش جازت الولادة وكامل. انا وحده l'expérience تاعي الاولى كنت ميته بالخوف، شغل ما علاباليش واش يستنى فيا، comment ça se passe، و c'était prévu نولد normal من بعد ولدت césarienne. كنت نشوف انا غير les vidéos زعما accouchement normal، ندخل اليوتيوب خالي نقولوا دير لي les vidéos نشوف كيفاش يولدوا، ومن بعد finalement césarienne parce que كان انا ولدت 40 semaines، le liquide، la poche des eaux d'ailleurs انا ما ترتقتليش. شوفوا انا كيفاش ولدت هذاك النهار تاع الاربعاء، alors c'était prévu samedi normalement هكاك. كنت رحت درت واسمو décollement، donc يما هداك décollement واش نحكي لكم. D'ailleurs كنتو قلتوا لي في les messages يوجع، je m'attendais pas هداك الوجع، بالكم نسوغ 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 من الوجع. كانت وحده مسكينه تسنى دالتها باش تولد، كنت نتوجع واقيلا اكثر منها، هي ما كانتش، كانت ساكته ما دارتش هذاك العياط كامل. نسوغ ضغط تغاشيت خلاص tellement وجعتني vraiment. Donc نهار دارت لي décollement، خرجت من عند دكتور خوخي، رحت directement la clinique. كنت imaginez ومازال même pas ما شفتش ال médecin، la clinique اللي حنولد فيها le jour même رحت شفتها، جوزت لي دارت لي l'échographie وكامل وشي لازم. ومن بعد قلت له خالي هاي نروحو لغاردن سيتي نشري une robe اللي نخرج بها من la clinique. هاي déjà في الطريق خرجنا من la clinique مولات فايت، شغل déjà لتماك بداني السطر. قلت له خالي لو عندي سطر ماشي normal، مانيش قادره. لحقنا imaginez والباب تاع غاردن سيتي، قلت له c'est bon ما ندخلش، non ما ندخلش، مانيش قادره، راني نكمل لكم تكوبات la story. قلت لكم لحقنا الباب تاع غاردن سيتي، قلت له لا لا ما ندخلش، c'est bon. قلت له راني خايفة يزيد عليا السطر ولا ما باليش انا واش يستنى فيا، تترتق لي la poche des eaux، كانت مازال ما ترتقت، ما صرالي والو. Donc قلت له لا لا نروحو للدار. وانا كنت عيطت لماما، قلت لها ماما خلاص، كانت هنا في الدار، قلت لها ما انا رايحين غاردن سيتي دوك نروحو. En plus قالت لي مشي طبيبه، قلت لها نشري la robe منها نمشي ومنها ندور. هيا تمتم دخلنا، قالت لي مشي، قلت لي نروح غاردن سيتي، قلت لها ما قدرتش ماما سطر ما قدرتش. كي زدت دخلت للدار بدا يزيد لي سطر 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 سطر، incroyable mais vrai. ومن بعد بدا غير يتقاربوا، سبحان الله. على بالكم شغل c'est vrai كانت تفهمني طبيبه كيفاش الوقت زعما chaque 4 minutes، chaque 5 minutes، ما باليش، بصح شغل كي تعيشوها ماشي كيما تحكي لكم، شغل vraiment بالوقت، سبحان الله، شغل vraiment كيفاش داير ربي الولادة، incroyable mais vrai. ومن بعد بدا يقوى لي سطر incroyable، نبكي نعيط، واش نحكي لكم، ما كليت ما درت والو. ماذا قلت لها ماما نعيط للطبيبه، عيطت لل gynécologue تاعي خوخي، قلت لها voilà واش راني نحس، voilà voilà voilà. قالت لي مالا روحي la clinique شوفي، on sait jamais. زدت عيطت للطبيبه اللي كانت جزت عندها le jour même باش تولدني، قلت لها voilà voilà واش راني نحس، قالت لي دوك تجي la clinique. قلت لهم هيا. من بعد بديت نبكي وشو خايفه، واش نحكي لكم. هيا قلت لهم هيا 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 هيا. ومن بعد نستنى la contraction تجيني باش نهبط دروج، imagine 4 étages، شغل كنت نتعصر هاك نتوجع. قلت لهم هيا شغل غير تروح لي contraction نهبط نجري، يعني نسبقكم، je m'en fous. بديت نهبط نهبط نهبط، انا غير لحقت dernier étage عاود حكمتني. المهم باش نحكي لكم، ومو عين بنيان، انا نسكن في عين بنيان ولات فايت، شغل vraiment قريبه، mais بصح الطريق كيفاش حسيت لها طويلة بهذاك الوجع. على بها يقول لك لازم وين تسكني وين ديري la clinique، alors que قريبه mais هكاك وحسيتها طويلة تما، à éviter ديروا clinique بعيدة عليكم. المهم وصلت هكايا دخلوني، طلعت الفوقه عند la sage-femme، شافتني، قلت لها، قلت لكم هكا دخلت directement la clinique، قالوا لي طلعي troisième étage. طلعت كنت خايفة نلقى زعما هكا شغل نساء واحد اخرين حيولدوا قبلي ولا شغل تكون la charge، mais finalement شغل لحقت ما كانت كاينه حتى وحده قبلي، شغل توكوباو غير بيا. شغل كنت خايفة يطولوا هكا يقعدوا يدوروا يتوكوباو بواحد اخرين ولا، فهمتوني، كنت وحدي. ومن بعد la sage-femme جات، قلت لها مازال ما ترتقتليش la poche des eaux et tout. شافت قالت لي راكي غير un doigt، قالت لي نترتق لك la poche des eaux. انا غير قالت لي نترتقها لك شغل كنت imaginer عفسه شغل grave وما بيش، قلت لها لا لا راني خايفة توجعيني وكامل، déjà انا كنت بسطر. قالت لي ما تخافيش et tout. جازت سلامات. من بعد شغل le liquide خرج teinté vert. قالت لي هادي شغل ما تقدريش كامل تسناي en urgence، دوك تولدي césarienne. وانا قالت لي césarienne، شغل ما كانش كاع في بالي، شغل ما شفت même pas des vidéos هكا نبروغرامي مخي كيفاش césarienne وكان. قلت لها césarienne، قلت لها الطبيبة تاعي قالت لي لا لا، تولدي normal. نغالب فيها، نقول لها لا لا، قالت لي الطبيبة تاعي تولدي normal. قالت لي non، شغل هكا le bébé ماشي مليح يشرب هذاك le liquide parce que ال bébé يولي يابسوربيه. عاود عيطت هذيك ال médecin تاعي، دكتور جيداي اللي ولدتني، قلت لها دوكا دوكا روحي. قالت لي خلاص راني في طريق. قلت لها لا لا راني، قالت لي لازم تجي دوكا. قالت لي راني في طريق، راني جاية. درت لها la pression مسكينه. قالت لي خلاص راني جايه. كانت شوية circulation. وانا كي زادت قالت لي césarienne شغل خفت، وماما وكان ما خلاهمش يدخلوا، شغل لازم يقعدوا برا. عيطت لها ماما، كانوا راحوا يشروا لي حاشاكم les couches وكامل parce que كنت ما شريتش، c'était pas prévu. قلت لكم، قلت لها ماما قالوا لي césarienne. قالت لي اه خلاص معليش ما تخافيش منهم. بعد جاو هذيك la sage-femme قالت لي تقدري تخرجي تشوفيهم. بعد لحقت عجوزتي شيخي كامل، خرجت شفتهم وقاعدة نبكي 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 نبكي. ومن بعد لحقت ال médecin، دخلوني، داروا لي l'oxygène، داروا لي هذوك العفايس وكاع، دخلوني ال bloc directement. كي دخلوني ال bloc شفت ال bloc وشنو. شوفوا مانيش نخلع فيكم، mais شغل تجوز، والله غير تجوز، mais لازم نحكي لكم هكا باش ما تخلعوش، تدو expérience et tout. شغل surtout la première expérience تاعك وحده ولا كيما انا وكامل، c'est normal تخافوا، stress et tout. كي دخلت ال bloc وكاع، جات مرحلة البرا هذيك اللي يديروها l'arraché ولا اسمها. tellement كنت خايفة و les contractions ما زدت خفت. انا نخاف متشكا نموت. وهذيك كنت شفتها déjà في les vidéos كامل باللي شغل جاية كبيرة وكامل et tout. شغل كنت مزيره روحي وهما يشدوا فيا، يقولوا لي رخي روحك، يدخلها يعاود يخرجها. عبالكم دخلها لي واحد ال quatre fois ولا باش من بعد la dernière fois اللي شغل خلاص رخيت روحي، قلت لازم نرخي روحي، بديت نقرا في القران وكامل parce que توجعت في البرا، قاعد يدخلها ويخرجها. ومن بعد كان تماك يا ربي وش يكون هذاك، je sais pas، المهم نسيت اسمه، وش يدير خدمته. شغل عبز لي على كتفي، قال لي ارخي روحك ارخي روحك دوكا، شغل ما لازمش نطول وانا يقعدوا يزيدوا ياخذوا الوقت معايا. ومن بعد رخيت روحي d'un seul coup، تمتم رفدوا لي رجليا، حطوني، تكسلت، غطاوني. يا ما حسيت روحي شغل راني نحكي، شغل خفت، حكمني stress والله. داروا لي هذيك تشكات تمتم، عباكم سبحان الله تمتم ما تحسوش رجليكم. ومن بعد قلت لهم عقيله راني نحس راني نحس. قالوا لي لا لا، شغل سير في رجلك تشوفي والو، شغل تحسوا ما عندكمش كاع رجلين، ما تقدروش ما ترفدوهم. ومن بعد كي داروا لي هذيك العفسة وتكسلت et tout، شغل بديت نحس يمسوا شغل. شوفوا ما تحسوش، mais تحسوا راهم يمسوا. شغل كاع باش نفهمكم نوصلكم معلومه، ما تحسوش. شتو كي ديروا l'anesthésie تاع تشكات اسنان، ما تحسوا والو، بصح كي تمسوا هكا تحسوا باللي كاين des touchés. donc تحسوا les touchés كي يكونوا يمسوا يديروا كامل. نقول لهم لا لا، يديروا لكم هذيك l'anesthésie اسمها l'arraché. المهم شغل تحسوا روحكم راكم في هذاك ال moment ما نتوما ما باش نفهمكم، راكم في عالم اخر واحد اخر كاع. ومن بعد كملوا لي تمتم، حلوا الكرسي، عطاوني ال bébé هكا، عنقتو بستو كامل. واحد le moment نتمناه لكم كامل يا رب، ان شاء الله ربي يرزقكم. ومن بعد فاش يطولوا كيف الخياطة bien sûr، déjà كانوا داو ال bébé وكامل، مسحوه وغسلوه، je sais pas واش داروا، لبسولو، déjà خرجوه لخالي وماما وعجوزتي وشيخي شافوه. ومن بعد انا كي كملوا لي داوني، شفتهم هكا، داوني بال brancard، شفتهم هكا عند الباب، قاعدة نهضر هكا لساني ثقيل، ça va ça va ça va. بعد عاودوا دخلوني، قعدت واحد 2 heures ولا تماك باش يروح لي شوية l'effet تاع l'anesthésie. ومن بعد داوني la chambre. كي داوني la chambre بدا يفتح يفطن اللحم. تمني بديت قلت لكم تم اللي بدا يفطني الجرح، ما بداني الوجع، ما قدرتش نرقد. قلت لكم يا ربي رقدت نص ساعة ولا ساعه، même pas. وجاني واحد العطش incroyable، mais vrai عطش ماشي normal. وانا كنت ما تعشيتش في الدار وجاني الجوع، وكنت اللي كان يجي يدير لي chaque fois les médicaments et tout، نقولوا راني ميته بالعطش، حبيت نشرب الماء، يقول لي non حتى الصباح، حتى الصباح باش جابوا لي tisane. يعني ما تقدرش تشربي الماء كامل. شربت غير tisane، من بعد كامل باش بديت نشرب الماء. كنت ناكل غير la soupe، هذا ما كان. وكي تفطنوا من l'anesthésie، شغل يدوكم لهذيك البيت، قلت لكم كي تقعدوا واحد الساعة ونص، 2 heures، لحمكم يبدا ياكل ياكل ياكل، surtout هنايا وكرشي، واحد الحكان ماشي normal، تقول شو راكم جرابين، الله يسترنا. المهم après جازت الحمد لله كلش bien. من بعد المشيه، الوقفة الاولى اللي souffrit انا، ال premier jour، le lendemain je veux dire، صباح كي نوضوني دخت، ما مشيتش هذاك النهار كيما قلت لكم. le lendemain باش مشيت و souffrit et tout. ومن بعد كلش الحمد لله، ها راني قدامكم اكبر خوافه في العالم، وجوزتها والحمد لله. و شو البارح le 6 سبتمبر راح يدير شهر، ما بقاش le 6 سبتمبر. عباكم اليامات كيفاش راهم يجرو، incroyable mais vrai، سبحان الله. يعني mais bon، وباش يقول لك تنساي زعما la douleur وكان، ما كاش منها. راني نتفكر كل ما راني نحكي لكم واش راح كملي stress وتحمست كان نحكي لكم. المهم ما تخافوش، تخافوا ما عندكم تخافوا، تخافوا فيها stress. قراو قران، تنفسوا شفيق زهير، كيف يقولوا؟ شفيق، لا شفيق، واش يقولوا؟ شهيق زفير، voilà، شهيق زفير، شهيق زفير. كي تنفسوا تحسوا la douleur نقصت. و هذا ما كان قاعدة نقول لهم واش داني ومنا ما نزيدش نولد خلاص. المهم هذه هي وهذا هو، حكيت لكم brièvement هكا، ما حبيت تاني نزيد نتعمق ب les détails. حكيت لكم les points essentiels هكا باش ما تملوش، ويعني même هكا، même اللي ماشي مزوجين، ماشي مازال ما ولوش، تكون عندكم une idée. المهم ان شاء الله كي اليوم تتزوجوا، تولدوا وتكونوا هكا bien كيما انا. sinon قولوا لي تفشيت، انا حسيت روحي تفشيتني في نقص، surtout نيفي. ما اللي عايروني دعيت عليكم، ها تقولوا نسيتكم في اسمه في الاخر، ودعيت اللي تنمر، اللي هدر، اللي قطع، اللي منا هذوك، ما نسيت حتى واحد، بالخير بالشر. المهم قلت لكم حسيت تفشيت، même ال corps تاعي، même caméra، شوفوا ماشي كيما تشوفوا الصح كيما في caméra، caméra toujours تزيد تبانو سمان، تبانو منفخين. انا بنت بلي شنت par rapport كيفاش كنتو، تفشيتني في نقص، ال corps تاعي نقص، كلش نقص. c'est normal، après l'accouchement كلش يعاود يولي، كلش يعاود يولي لبلاصتو. وهذه هي وهذا هو. ان شاء الله ما نكونش هضرت بزاف وصدعتكم، و puis c'est tout. بالك نوض دوكا، نوض باكو، مانيش حامله وجهي، مانيش حامله، مانيش كاع ندير والو à part ندوش، c'est tout.